السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، ومعادنا النهاردة مع شخصية من الشخصيات الرمضانية. شخصياتنا النهاردة هي 4 شخصيات رمضانية، مش بس شخصية واحدة، كلهم من مسلسل الفريق في دولة الإمارات العربية المتحدة. تحية خاصة مني لكل متابعات قناة وي من دولة الإمارات العربية المتحدة، وتحية عامة لكل متابعين ومتابعات قناة وي من كل دول العالم، ورمضان كريم عليكم وكل سنة وانتم طيبين. شخصياتنا هم الشخصيات الرمضانية المشهورة زي ما اتفقنا في مسلسل الفريق، وهي شخصية أم خماس، وشخصية أم سلوم، وأم سعيد، وأم علاوي. 4 شخصيات رمضانية مشهورة ومحبوبة جدا، أنا شخصيا بحبهم جدا. حبيت أطبقهم معاكم بحجم صغير جدا على شكل ميدالية، أو على الأقل حتى عروسة صغيرة نعملها كهدية بسيطة تهادوا تحبوا. يعني شهر رمضان المبارك، طبعا الهدية بتكون حاجة جميلة جدا، وجميل قوي انك تعملي هدية من صنع ايديكي وتكون بسيطة وتكلفتها بسيطة على قد ايديكي، وتعمليها بكل حب وتقدميها لكل حبايبك تفرحيهم بيها. وهنقدمهم مع بعض واحدة واحدة. اول شخصية هشتغلها معاكم هي شخصية ام علاوي، وبعديها ام سعيد، وبعد كده الحلقة الأخيرة هتكون شخصية أم خماس وأم سلوم مع بعض. لأن لو ناخد بالنا إن أم خماس وأم سلوم هو جسم واحد طبعا وهيئة واحدة، كل الاختلاف بيكون بس في شكل الجلابية أو العباية بتاعتها. عباية أم سلوم بتكون باللون الأزرق، وعباية أم خماس بتكون باللون الأخضر الفاتح أو الأصفر الفاتح. وبالنسبة لشخصيتين أم علاوي وأم سعيد بيكون في اختلاف بسيط، يعني الباترون واحد بس في اختلاف بسيط، ان شخصية ام سلوم ام علاوي بتكون شخصية طويلة بالشكل دوت، وشخصية ام سعيد بتكون رفيعة وقصيرة شوية عن ام علاوي. لو جبناهم جنب بعض اهو هنحس ان في واحدة فيهم اطول من التانية شوية. هقدمهم معاكم ان شاء الله بشكل بسيط جدا وسهل، اتمنى يا رب ان هم ينولوا اعجابكم. يلا بينا نشوف اول شخصية هنشرحها مع بعض هي ايه، وبعد كده شخصية رقم 2 والشخصية رقم 3 و4. يلا بينا نشوف شخصيتنا النهاردة هي ايه. ميعادنا النهاردة مع شخصيتنا التانية من مسلسل الفريق من دولة الإمارات العربية المتحدة، وهي شخصية أم سعيد. زي ما احنا شايفين كنا في الحلقة اللي فاتت أو في الفيديو اللي فات شرحنا مع بعض طريقة عمل صديقتنا أم علاوي، وعملناها بالتفصيل بالنضارة بتاعتها والفستان والعباية والبرقع وكل حاجة خاصة بيها. الفرق بين أم علاوي وأم سعيد إن أم سعيد بتكون في نفس شكل الجسم لكن أقصر وأقل شوية من الشخصية اللي هي أم علاوي. زي ما احنا شايفين، احنا لو جينا وقفنا شخصيتين قصاد بعض أو جنب بعض هنلاقي إن في فرق في الجسم، طول الجسم طبعا، في الطول كله وفي العرض كمان. يعني شخصية أم سعيد أقل شوية من شخصية أم علاوي. الخامات اللي هنستخدمها مع بعض النهارده زي ما اتفقنا في شخصية أم علاوي، لو هتستخدموا خيوط القطن أيا كانت بقى نوع خيوط القطن المتوفرة عندكم، خيوط القطن بتكون رفيعة بالشكل دوت. هنستخدم معاها إبرة رقم 1 ملم، وهيكون حجمها على فكرة أصغر من حجم العرايس دي. لكن النهاردة هشتغل معاكم بخيوط المكرمية او خيوط النول الرفيعة زي ما احنا شايفين، خيط النول الفرنساوي. هنستخدم لأم سعيد لون العباية او الفستان استخدمت انا اللون البطيخي، لو ممكن تستخدموا النبيتي، ممكن تستخدموا اللون البتنجاني، ممكن اي لون يكون قريب من الاحمر، ممكن تستخدموا الاحمر نفسه وبيكون الوردات اللي عليه باللون الاخضر، الاصفر للون البرقع او القناع، اللون البشرة اللي هو اللون الكافيه او اي طبعا لون بشرة متوفر عندكم. وزي ما اتفقنا اي نوع خيوط متوفر عندك اشتغلي بيه، حتى لو عندك خيوط صوف اشتغلي بيها، بس طبعا بإبرة تسمح بالشغل بيها. يعني مثلا انا لو هشتغل بخيط صوف زي ده كده هشتغل معاه بإبرة رقم 2 ملم. يعني مهم انك تاخدي بالك من سمك الخيط. تاني حاجة الإبرة اللي هشتغل بيها مع خيط المكرمية دوت هي إبرة رقم 1.4 ملم. معايا إبرة التنظيف أو إبرة الخياطة، معانا الماركر سواء بقى الدبابيس دي أو إن انتي بتحطي خيط مختلف تستخدميه كماركر، المقص، الطرحة بتاعة أم سعيد زي ما اتفقنا وعملناها في الحلقة اللي فاتت. أنا بجيب قطعة قماش مستطيلة وبقسمها بالشكل دوت، ومن فوق بقصها بطريقة بزاوية مايلة كده، وبعد كده لما بفتحها بتكون الطرحة بتاعتي بالشكل دوت. وهنركبها مع بعض في نهاية الفيديو الولاعة عشان خاطر نقفل بيها خيوط المكرمية. القماش اللي اتفقنا عليه اللي هو قماش ورق الزبدة. ورق الزبدة مش بتاع الاكل يا جماعة، ورق الزبدة اللي هو بتاع الملابس.
بيتباع في المكتبات او بيتباع في محلات خامات ومستلزمات التفصيل. هنستخدم السلك دوت عشان خاطر العروسة بنحطه فيها من جوه نثبت بيه، والغيرة عشان نلزق العيون. ايا كانت بقى عندك مسدس شمع، غيرة، اي حاجة بتكون بتلزقي بيها بنستخدمها. انا هستبعد الابرة رقم 1 لاني مش هشغل بالخيط القطن النهاردة، والفايبر بتاعنا علشان نحشي العروس. طيب انا بس حابة ايه نوقف بس العرايس بتاعتنا شوية بعيد. اول حاجة هبدأ بيها هو لون البشرة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. الباترون بتاع ام سعيد ما يختلفش كتير عن ام علاوي، الا اذا اننا بس ايه هنوفر شوية من الاسطر، عدد الاسطر اللي بنشتغلها، يعني هنقلل شوية من الارتفاع. وعشان كده عملت لكم الباترون بتاعها بنفس الطريقة، بس بنقلل شوية وهنشوف ازاي هنقلل فين وازاي. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وهلف دايرة سحرية على ايدي، اعمل حرف الاكس والف صباعي الناحية التانية. هدخل بالابرة بتاعتي تحت الحلقة الاولى، اسحب الحلقة التانية واخرج بيها بالشكل ده، واخرج الخيط من صباعي، بس على شرط يكون فتلتين الخيط داخل الدايرة السحرية بتاعتي، بيمر من خلال الدايرة السحرية بتاعتي. بعد كده هرفع الخيط المتصل بالبكرة على ايدي علشان اشتغل، واعمل سلسلة. السلسلة دي هي ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس الوقت انا بعملها تلقائي علشان خاطر اقفل الدايرة السحرية بتاعتي. فعشان كده انا مش هرتفع تاني ارتفاعات، لان ارتفاعي بيكون سلسلة واحدة بس. داخل الدايرة السحرية هيكون 6 غرز حشو. 1 2 3. طرف الخيط القصير طبعا متضايقة بيه سنتر الدايرة. 4 5 6. زي ما اتفقنا بطرف الخيط القصير بشده خالص، بقفل الدايرة السحرية بتاعتي. هبدأ اعمل تزايد على كل الغرز، نفس باترون الراس بتاع ام علاوي، هو مش هقلل منه حاجة، انا بس بقلل في الجسم. هحط الماركر بتاعي، اي ماركر موجود عندك. هبدأ اعمل تزايد على كل الغرز. انا معايا تحت 6 غرز حشو، هعمل تزايد على كل الغرز، يعني هشتغل فوق كل غرزة مرتين. هيصبح عندي ان في النهاية السطر بتاعي مكون من 12 غرزة حشو. بعد ما كان معايا 6 هيبقى معايا 12. دي اول غرزة هشتغلها، ادي 1، وفوقيها تاني هشتغل كمان مرة 2، ودي رقم 2 هشتغل فوقيها مرتين. 1 2، ورقم 3 هنشتغل فوقيها مرتين. 1 2. رقم 4 هنشتغل فوقيها مرتين. 1 2. رقم 5 نشتغل فوقيها مرتين. 1 2، ودي 6، وهي اخر واحدة عندي في الراوند دوت هشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. اصبح معايا كده في الراوند دوت 12 غرزة حشو. المفروض هعمل تزايد تاني. التزايد هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بشغل فوقيها مرتين. دي اول غرزة عندي اهي، هشغل فوقيها مرة واحدة بس، وتاني غرزة هي اللي بشغل فوقيها تزايد مرتين. وبنكرر طبعا المسألة دي 6 مرات في الراوند، يعني بعمل 6 مرات تزايد، واحدة بدون تزايد على السطر كله، والتانية فيها تزايد مرتين. ادي 1، واللي بعدها تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين. 1 2، وهكذا السطر بتاعي كله غرزة بدون تزايد، واللي بعدها بشغل فوقيها مرتين. 1 2، اللي جاية مرة واحدة، واللي جاية هشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الفراغ. 2. التزايد في الغرزة رقم 2 في النهاية النتيجة هتكون عندي بدل ما انا كان عندي غرزة 12 غرزة حشو، بيكون عندي 18 غرزة حشو في نهاية السطر بتاعي ده. الغرزة اللي جاية بدون تزايد واللي بعدها فيها تزايد، وهي اخر غرزة عندي موجودة في الراوند ده، وبيكون معايا في نهاية الراوند دوت 18 غرزة حشو.
لسه محتاجين نعمل تزايد تاني، والسطر اللي جاي هو اخر سطر هعمل فيه تزايد في الراس. هحط الماركر بتاعي. التزايد بتاعي في السطر ده هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشتغل 1 2 بدون تزايد، ورقم 3 هي اللي بشغل فيها مرتين، يعني بعمل فيها التزايد. بكرر بعد كده 1 2 بدون تزايد، ورقم 3 فيها تزايد، 1 2 بدون تزايد، و3 فيها تزايد، وهكذا لغاية ما اوصل طبعا لنهاية الراوند بيكون معايا 24 غرزة حشو. كده دي اول واحدة اشتغلتها بدون تزايد، واللي بعدها كمان بدون تزايد. رقم 3 اهي هشغل فيها مرتين، 1 2، وهكذا هكرر 1 2 بدون تزايد. رقم 3 هي اللي بعمل فيها التزايد، ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر 1 2، وفي 3 التزايد 1 2، وهكذا حتى نهاية الراوند. اللي جاي رقم 3 تاني بكرر 1 2 بدون تزايد. رقم 3 بشغل فوقيها مرتين وهي فيها تزايد، دي اخر مرة للتزايد اهي، اول غرزة بدون، اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة وهي الاخيرة عندي هشتغل فيها التزايد، وده اخر سطر بعمل فيه تزايد زي ما اتفقنا. في السطر ده بيكون معايا 24 غرزة حشو. بالطريقة دي هرتفع كمان 8 سطور ب 24 غرزة حشو، فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بدون اي تزايد. هكمل بنفس الطريقة دي، ان انا بشغل غرزة فوق كل غرزة زيها واحدة بس، مفيش تزايد خلاص، بنفس العدد اللي معاكي 24 غرزة حشو لمسافة 8 سطور. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، ارتفعت 8 سطور زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية المفروض ان انا هبدأ اعمل تناقص عشان اضم الراس بتاعتي. اخر تزايد عندي كان في الغرزة رقم 3، يعني التناقص بردك هيبدأ عندي في الغرزة رقم 3، يعني بشتغل غرزتين، وفي رقم 3 و4 بشغلهم مع بعض بغرزة واحدة. بيتبقى معايا في النهاية، في نهاية السطر، بدل ما انا معايا 24 غرزة حشو بيبقى معايا 18 غرزة حشو تاني. برجع تاني يكون معايا 18 غرزة حشو. بدخل في حرف الفي كامل زي ما احنا شايفين، عندنا الضلعين اهم على الابرة. بدخل بشتغل غرزة بدون تناقص، ورقم 2 كمان بدون تناقص. بعد كده رقم 3 ورقم 4 بشغل فيهم تناقص. اتفقنا طريقة التناقص عندنا طريقتين، اما ان ادخل في الفراغ وحرف الفي كامل عندي على الابرة اهو بالشكل ده لاول غرزة، والف الخيط واخرج واخلي الحلقة معايا على الابرة، وادخل في الحلقة في حرف الفي بتاع تاني غرزة هعمل فيها تناقص، الف الخيط واخرج واخلي حلقتها معايا على الابرة. في الحالة دي بيكون معايا على الابرة 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3. بس زي ما اتفقت معاكم في الحلقة اللي فاتت في حلقة شخصية ام علاوي، ان التناقص بالطريقة دي بتكون زي ما احنا شايفين الجزء ده مكلكع، فبيبان معايا في الشغل مش بيكون لطيف. فاحنا دلوقتي هنشتغل بالتناقص السحري، تاني طريقة للتناقص، وهي احلى طريقة وانضف طريقة بالنسبة للشغل. طب ايه هي وازاي بنشتغلها؟ انا عندي دلوقتي زي ما احنا شايفين في كل غرزة ضلع امامي اللي هو في وشي على طول، والضلع الخلفي اللي هو بعيد عن وشي ده. انا دايما بشتغل لما بكون بعمل تناقص، يا اما بشتغل انا في العموم بشتغل في الضلع الامامي، لكن لو انا شغلي بيضطرني ان انا اشتغل في الضلع الخلفي يبقى التناقص اعمله في الضلع الخلفي. بس دي حالة مؤقتة يعني فردية، لو طبعا انا بشتغل طبيعي على الضلع الخلفي، لكن لو شغلي كله على حرف الفي بشكل طبيعي يبقى هشتغل في الضلع الامامي. التناقص بتاعي بيكون ازاي؟ ان انا بدخل في الضلع الامامي لاول غرزة اهو، الضلع الامامي بس، والخلفي بيكون ورا اهو، وبدخل كمان للضلع الامامي لتاني غرزة، بقوا الحلقتين بتوع الضلعين الاماميين الغرزتين اهم مع بعض، والضلعين اللي هما ايه الخلفي للغرزتين في الخلف. معايا 3 حلقات، الحلقة الاساسية والحلقتين اللي هما بتوع الضلعين الاماميين للغرزتين. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، اتبقى معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. زي ما احنا شايفين الشغل بتاعي كده فيه تناقص وفي نفس الوقت مفيش اي كلكعة.
تاني هكرر غرزتين بدون تناقص، ادي واحد واللي بعدها كمان واحد، والاتنين اللي وراهم هنشغل فيهم تناقص يعني مع بعض. هدخل في الضلع الامامي لاول غرزة والضلع الامامي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج منهم الحلقتين دول، والف الخيط واخرج من الحلقتين، وبكرر طبعا على مسافة السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، غرزتين بدون تناقص وغرزتين بعمل فيهم تناقص وباخدهم مع بعض. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصت تناقص في الراوند دوت، وبقى معايا 18 غرزة حشو بدل ما كان معايا 24 غرزة حشو. وبدأت احط الفايبر بتاعي في السطر اللي جاي. كمان لسه هنعمل تناقص. التناقص السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 3 و4 مع بعض، السطر ده هيكون في رقم 2 و3 مع بعض. يعني بشغل غرزة بدون تناقص، هي اول واحدة بدون تناقص، ورقم 2 ورقم 3 باخدهم مع بعض. بدخل في الضلع الامامي لاول غرزة والضلع الامامي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. بكرر السطر بتاعي كله غرزة بدون تناقص، بشغل فوقيها مرة، والاتنين اللي بعديهم بنشغلهم مع بعض على اساس ان هم غرزة واحدة. بعد ما بيكون معايا 18 غرزة حشو، في نهاية الراوند دوت هيكون معايا 12 غرزة حشو بالشكل دوت. يبقى زي ما اتفقنا غرزة بدون تناقص، والاتنين اللي بعدها رقم 2 ورقم 3 بعمل فيهم تناقص بالشكل ده، اللي جاية بدون، والاتنين اللي بعدها هنشغل فيهم تناقص، واللي جايين هم اخر مرة نعمل فيها تناقص. اول واحدة اهي بدون تناقص، واخر اتنين مع بعض هشغل فيهم تناقص، واصبح العدد معايا 12 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي انا لما هعمل تناقص المرة الجاية مش هينفع احشي فايبر خلاص، فخلاص هحشي في المرحلة دي بقية الفايبر بتاعي، لاني لما اجي اعمل الرقبة هيكون المكان خلاص ضيق وصغير جدا. في السطر اللي جاي هعمل تناقص في كل الغرز اللي هتقابلني. انا معايا 12، هعمل تناقص على كل اتنين مع بعض، يعني هنرجع تاني زي ما بدأنا ب6 غرز حشو. دي كده اخر غرزتين اهي، يبقى هنشتغل ادي واحد، اول اتنين مع بعض يبقوا غرزة واحد، والاتنين اللي وراهم اتنين، والاتنين اللي وراهم يبقى معانا 3. بس نبعد عن الفايبر، والاتنين اللي وراهم يبقى 4 عفوا، والاتنين اللي وراهم يبقوا 5، واخر اتنين معانا في الراوند يبقوا 6. طيب انا هضيف اللون الجديد بعد ما بخلص الراوند دوت. لما باجي اضيف لون جديد يبقى لازم اضيفه في اخر غرزة عندي في السطر. طيب انا قدامي اللي هي الغرزتين اللي بعمل فيهم تناقص، هشتغل طبعا لغاية نص التناقص، ان انا بدخل في الضلع الامامي الاول غرزة والضلع الامامي تاني غرزة، والف الخيط واخرج من حلقتين، هيتبقى معايا حلقتين زيهم زي اي غرزة حشو عادية. من الحلقتين دول بجيب اللون الجديد بتاعي. احنا اسفين بس يا مسعيد ثواني، وهبدأ اضيف لون العباية بتاعت ام سعيد، واتفقنا تعملوها باللون البطيخي، باللون الاحمر، باللون النبيتي، باي لون من الالوان اللي على الاحمرات دي مفيش مشكله. ام علاوي كمان ممكن تعملوها باللون الاصفر الغامق، يعني مفيش مشكله برضه. بجيب الخيط الجديد بتاعي، بسيب مسافه من الخيط والف حلقه بالشكل ده، وهقفلها كمان عقده، هدخل فيها وهقفلها عقده زي عقده بدايه، وهسحب الحلقه بتاعتها معايا من الحلقتين الموجودين على الابره. انا مش محتاجه الماركر في السطر ده. همسك الخيط طبعا اللي انا هشتغل بيه الجديد،
وهشتغل سطر ب6 غرز حشو. دي كده اول غرزة اهي، بدخل في حرف الفي عادي، واحط كمان طرفين الخيط اللي انا مشتغلتش فيهم على الابرة كده. ادي واحد. خلاص خيط البشرة مش محتاجاه في الراس دلوقتي. كده دي 2. تلاتة. 4. 5. ودي رقم 6، وهي اخر غرزة عندي موجودة في الراوند ده اهي 6. بعد كده هبدأ اعمل تزايد. طيب انا في ام علاوي اشتغلت الرقبة سطرين، هنا في ام سعيد اشتغلتها سطر واحد. يعني الفرق بين الباترون ده والباترون ده ان انا بدأت اول سطر اعمله تناقص في الارتفاع بتاعها، ان انا اول سطر نعمل فيه نقلله هو السطر بتاع الرقبة. يعني ناخد بالنا لو كمان انتوا بتحبوا تتابعوا ازاي نكتب الباترون، ناخد بالنا ان الباترون هنا ناقص سطر من السطور بتاعه ام علاوي. بعد كده هنبدأ نعمل تزايد بنفس الطريقة بتاعه ام علاوي. هنبدأ نعمل تزايد في الغرزة رقم 2. عفوا. يعني ايه هعمل تزايد في الغرزة رقم 2؟ يعني هشغل اول غرزة بدون تزايد، ادي 1، ورقم 2 هشغل فوقيها مرتين، 1، تاني مرة كمان في نفس الفراغ 2، وهكذا بكرر التزايد ده 3 مرات. احنا اشتغلنا مرة يبقى فاضل لي مرتين. كده هشتغل غرزة بدون تزايد، واللي بعدها رقم 2 هشغل فوقيها مرتين، يعني هي اللي بشغل فيها التزايد بتاعي بالشكل ده. ودي المرة الثالثة اللي هنعمل فيها تزايد، بشغل غرزة بدون تزايد، والغرزة اللي بعدها بشغل فيها مرتين وبعمل تزايد. كده 1، وفي نفس الفراغ تاني بشغل غرزة، يبقى 2. اصبح معايا، انا كان معايا 6 غرز حشو في الراوند اللي فات، دلوقتي بقى معايا 9. هيبدأ معانا الشكل يكون كده. لسه هعمل تزايد تاني. تزايد في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل غرزتين بدون تزايد، وفي رقم 3 بشغل مرتين، وبكرر المسألة دي 3 مرات. طيب اول مرة اهي هندخل ادي غرزة، واللي بعدها كمان غرزة، يعني عملنا 2 بدون تزايد. رقم 3 دخلت وهعمل فيها غرزتين، ادي 1، وفي نفس الفراغ 2، تاني 1، 2 بدون تزايد، ورقم 3 نشغل فوقيها مرتين، ودي تاني مرة هعمل تزايد اهو. تالت مرة وهي الأخيرة في السطر ده بعمل فيها تزايد، يعني بشتغل غرزتين بدون تزايد، وغرزة الرقم 3 بشغل فيها مرتين، ادي 1، 2 بدون تزايد، ورقم 3 اللي هي الأخيرة مرتين، ادي 1، وتاني في نفس الفراغ 2. طيب أصبح معايا كده في السطر دوت 12 غرزة حشو. لسه هعمل تاني تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 غرز بدون تزايد، وفي رقم 4 بشغل مرتين. كده هنشتغل 3 بدون تزايد، يعني فوق كل واحدة فيهم واحدة، ادي 1، 2، دي رقم 3، وفي رقم 4 بشغل مرتين اهي، رقم 4 ادي 1، وتاني في نفس الفراغ 2، بكرر كمان مرتين كده، 1، 2، 3، وفي رقم 4 بنشغل التزايد 1، 2. على فكرة يا جماعة، في يعني انتوا لو لاحظتوا ان الشغل بتاعي بيكون واسع شوية، لاني انا ملتزمة بوقت معين، مش حابة اطول معاكم او اطول عليكم الحلقة، فبشتغل بسرعة شوية. يعني بقدر الامكان ان انا بحاول اكون بشرح بالراحة، وفي نفس الوقت بشتغل بسرعة عشان ما اطولش عليكم الحلقة. وانتوا بتشتغلوا طبعا بتمسكوا الخيط كويس، بتحكموه كويس عشان يطلع معاكم الغرز ضيقة. بعدين ادي 1 اخر تزايد، 2، 3، ورقم 4
هنشغل التزايد وهشغل مرتين. اصبح معايا دلوقتي 15 غرزة حشو. بيكون الشكل بتاعي اهو بالشكل ده، الطريقة دي. السطر اللي جاي لسه كمان هشغل تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 5، وفي نهاية السطر هيكون معايا 18 غرزة حشو. في كل سطر بنزوده بيكون معانا 3 زيادة، يعني هشغل 4 بدون تزايد. ادي 1 2 3 4 و5 هنشغل فوقيها مرتين، يبقى 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. تاني 1 2 3 4 و5 بشغل مرتين 1 2. حابه تحكمي الخيط قوي قوي وما يفلتش منك، بتلفيه على صباعك بالشكل ده وبتقدري تتحكمي في الشغل، بيكون هنا ممسوك جدا. لكن بصراحه انا بحب دايما اشتغل وايدي بالشكل ده. اخر تزايد في السطر ده كده 1 2 3 4 وفي رقم 5 بشغل التزايد. ادي 1 2. السطر اللي جاي هشتغله سطر ثابت بدون زيادة، يعني هشغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها بنفس العدد 18 غرزة حشو، وهكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في السطر اللي جاي بعد ما اشتغلنا سطر ثابت بدون زيادة هنشتغل تزايد تاني. احنا لغاية دلوقتي نفس الباترون بتاع ام علوي، هو باترون ام سعيد. الاختلاف الوحيد اللي احنا بدأناه هو اللي احنا نقصنا سطر من الرقبة، من طول الرقبة. بدل ما كنا بنشتغل في الرقبة سطرين، اشتغلت في ام سعيد سطر واحد. السطر دوت التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 6، يعني بشغل 5 غرز بدون تزايد. ادي 1 2 3 4 5 وفي رقم 6 بشغل مرتين 1 2. تاني بكرر 1 2 3 4 5 وفي رقم 6 بنشغل مرتين. التزايد بتاعي في السطر ده كله في الرقم 6. اخر مرة هعمل فيها تزايد هنشتغل 1 2 3 4 5 بدون تزايد، ورقم 6 بشغل فوقيها مرتين 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. السطر اللي جاي لسه هنعمل تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 7، يعني بشغل 6 بدون تزايد وفي رقم 7 بشغل مرتين كده 1 2 3 4 5 6 بدون تزايد و7 هشغل فوقيها مرتين كده. بس ندخل كويس في حرف الفي. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2 وبكرر كمان ده مرتين. ادي 1 2 3 4 5 6 و7 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2 واخر تكرار معايا اهو 1 2 3 4 5 6 ودي اخر غرزة هشتغل فيها تزايد اهي رقم 7 بشغل فوقيها مرتين. السطر اللي جاي هو اخر سطر هعمل فيه تزايد، والتزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 8، يعني بشتغل 7 غرز بدون تزايد وفي رقم 8 بعمل التزايد. في النهاية بيكون معايا انا في الراوند اللي فات ده معايا 24 غرزة حشو. في السطر اللي جاي هيكون معايا 27 غرزة حشو كده 1 2 3
4 5 6 7 ورقم 8 هشغل فيها مرتين، ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2، يبقى تاني نكرر 1 2 3 4 5 6 7 ورقم 8 بشغل فيها مرتين، هي رقم 8 1 2 تاني بكرر المرة الثالثة، ادي 1 2 3 4 5 6 7 ورقم 8 بشغل فوقيها مرتين، ودي اخر غرزة هشغل فيها تزايد، مش هشغل تزايد تاني خلاص في العروسة بتاعتي كلها. في المرحلة دي هبدأ اشتغل بطريقة مختلفة علشان اقفل الجزء دوت زي ما انا عملت هنا، يعني بيبقى فيه جزء داخلي بقفله دايرة، وبعد كده ببدأ اعمل الفستان او العباية والرجلين عفوا. بس في المرحلة دي قبل طبعا ما ابدأ اقفل الدايرة بتاعتي دي، وليكن ان دي دايرة، انا هبدأ اخد جزء من السلك على اساس جزء منه هيكون داخل الرقبة وجزء هيكون داخل الجسم بتاعي بالشكل ده عفوا. وبدخل السلك بتاعي ده جزء منه زي ما اتفقنا بيكون داخل الرقبة، والجزء التاني بيكون داخل الجسم كده، بحيث ان الرقبة بتاعتي ما تكونش معرضة طبعا لان هي تتني او تتهز بشكل مش لطيف. في المرحلة دي انا طبعا قبل ما احشي الفايبر هبدأ اعمل بس التناقص بتاعي. التناقص بتاعي هيكون بشكل مختلف. ازاي هعمل تناقص؟ انا عايزة اشتغل كمان بطريقة معينة. احنا دلوقتي زي ما احنا شايفين عندي على الابرة اهو قدامي، انا بس عايزة اقرب منكم بحيث ان انتوا تشوفوا اكتر. عندي حرف الفي كامل على الابرة، انا بس عايزة الزوم بتاع الكاميرا، ايوه كده مظبوط. احنا عندنا هنا كده حرف في، انا عايزة اشتغل على الضلع الداخلي، الضلع الخلفي للغرزة، مش هشتغل على الضلع الامامي اللي هو في وشي على طول، مش هشتغل على الضلع ده، هشتغل على الضلع الداخلي ده. طيب احنا دلوقتي هعمل تناقص. التزايد الاخير بتاعي كان في الغرزة رقم 8، يعني لما اجي اعمل تناقص هشتغل في التناقص بتاعي، هشتغل 7 غرز بدون تناقص، و8 و9 هشغلهم مع بعض غرزة واحدة علشان اقلل العدد بتاعي. انا هشتغل على السطر دوت مرتين. يعني ايه هشتغل على السطر ده مرتين؟ مرة هشتغل عليه من الداخل في الضلع الخلفي واقفل الدايرة دي كلها خالص، هقفل جسم العروسة، ومرة هرجع تاني بعد ما اقفل جسم العروسة اشتغل على الضلع الامامي اللي هيبقى بارز قدامي هنا، اللي انا مشتغلتش عليه بقية فستان العروسة. تعالوا نشوف مع بعض. دي اول غرزة معايا اهي، هدخل في الضلع الخلفي ليها اللي هو بعيد عن وشي، هسيب الضلع الامامي ده مش هدخل فيه، هدخل في الضلع الخلفي اهو واشتغل. 1 شغلي كله السطر ده على الضلع الخلفي، 2 3 4 5 ولو ناخد بالنا الضلع الامامي باين قدامنا اهو، بارز قدامنا اهو عشان لما نيجي نشتغل عليه مرة كمان اهو. كده اشتغلنا كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 ورقم 8 ورقم 9 هنعمل فيهم تناقص. طب احنا شغالين على الضلع الخلفي، ودي الحالة اللي انا قلت لكم عليها في التناقص السحري. ايه هي؟ طبعا هعمل ايه؟ هشتغل التناقص بتاعي على الضلعين الخلفيين، هدخل في الضلع الخلفي لاول غرزة والضلع الخلفي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول. هي بتبقى صعبة شوية بس معلش اهو، بقى لي حلقتين الف الخيط واخرج منهم، وبكرر تاني. انا شغالة كل دوت في الضلع الخلفي السطر كله. 1 2 3 4 5 6
7 والغرزتين الجايين هشغلهم مع بعض. 8 و9 هخليهم غرزة واحدة. تاني بكرر 1 2 3 5 6 7 و8 و9 هشغلهم مع بعض، ودول اخر غرزتين موجودين عندي في السطر ده. بالشكل ده خلاص انا بقى عندي الجزء اللي انا بقفله في الداخل اهو. دي كده الدائره بتاعتي من جوه اهي، السطر اللي انا عملته بقى دايره من جوه، وعندي الضلع الامامي بارز بره اهو اهو، كله واضح قدامي هنا. الضلع ده هنشتغل فيه بس لما نيجي نكمل الفستان بعد ما نقفل الدائره هنا جوه. طيب السطر اللي جاي، احنا السطر ده معانا كام غرزه؟ معايا 24 غرزه حشو. طيب انا هبدا اتناقص بقى، هنبدا نتناقص لغايه ما اقفل الدايره بتاعتي. هتناقص بطريقه الدائره العاديه خالص. انا معايا 24 غرزه حشو، الغرزه اللي تناسب ان انا انقص فيها اعمل تكرار 6 مرات تناقص هيكون الغرزه رقم 3. يعني بشتغل 3 و4 مع بعض. انا مش هشتغل في الضلع الخلفي تاني، انا اتفقت معاكم من السطر اللي فات بس هو اللي في الضلع الخلفي. بقيه السطور هتكون عادي في حرف الفي بشكل طبيعي اهو، بدخل في حرف الفي كله. هشتغل 1 2 و3 و4. انا كده بشتغل عادي، يبقى هشتغل في الضلع الامامي، هشغلهم مع بعض. تاني بكرر طول السطر بقى 6 مرات بعمل تناقص، غرزتين بدون تناقص كده 1 2، والاتنين اللي ورا بعض رقم 3 ورقم 4 بشغلهم مع بعض، وهكذا رقم 1 و2 بدون تناقص، و3 و4 هشغل فيهم التناقص. تاني بكرر 1 2 بدون تناقص، و3 و4 فيهم تناقص. بكمل لغاية طبعا ما اوصل لبداية السطر بتاعي. ادي 1 2 بدون تناقص، و3 و4 بشغل فيهم تناقص. هوصل في النهاية ان انا يكون معايا 18 غرزة حشو. دول اخر غرزتين هعمل فيهم تناقص، واصبح معايا 18 غرزة حشو. طيب قبل ما اعمل تناقص تاني والمكان يبقى ضيق معايا جدا ومش هعرف احشي فيه حاجة، هبدأ احشي الفايبر بتاعي. فايبر انا عايزة احشيه، السلك بتاعي عايزاه دايما يكون في المنتصف كده، وهحط ايه، هفضل احشي حواليه. المرة دي اهو، المرة دي هحشي الناحية دي حواليه من الناحية دي، وهاجي الناحية دي كمان لغاية طبعا ما احشي جسم العروسة بتاعتي كله اهو. هو ما شاء الله يعني ام علي صغنطوطة خالص، مش محتاجة ان احنا ناخد فيها حشو كتير. الرقبة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها نجيبها كده نجيبها كده، ما بتتهزش بسبب السلك طبعا اللي حاطينه. اللي ما عندوش السلك دوت زي ما قلت لكم، لو عندك سلك الدش بتجيبيه طبعا يكون خلاص مش محتاجاه. هاتي سلك الدش وقصي الجلد اللي عليه، واستخدمي السلك النحاس اللي في الداخل. ما عندكيش اي دفتر كشكول قديم او اي دفتر محاضرات قديم بيكون فيه سلك زي ده كده، السلك اللي احنا عملنا منه نضاره ام علاوي، بتجيبي طبعا الكشكول بعد ما بتكوني خلاص مش محتاجاه وخلصتيه، بتفكي السلك بتاعه وترمي الورق وتستخدمي السلك. انا دلوقتي معايا 18 غرزة حشو، هعمل تناقص تاني. التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تناقص، و2 و3 بشغلهم مع بعض. في النهاية هيكون معايا 12 غرزة حشو. ادي غرزة بدون تناقص، و2 و3 مع بعض، وبكرر كده 6 مرات. 1 بدون تناقص، 2 3 مع بعض، 1 بدون تناقص، 2 و3 مع بعض، تاني بس ابعد عن الفايبر.
1 بدون تناقص، لا انا في حاجة اتفكت معايا كده، ده اخر تناقص بتاعنا فين؟ الاتنين دول تناقص اهو. يبقى واحدة مع لوحدها والاتنين التانيين اللي وراها مع بعض. واحدة بدون تناقص واخر اتنين هم معايا مع بعض. زي ما احنا شايفين في السطر ده بقى معايا 12 غرزة حشو. انا مش محتاجة الماركر هنا خلاص. تاني السطر اللي جاي كله عندي فيه تناقص، بدل ما انا عندي 12 غرزة حشو هاخد كل اتنين مع بعض، هيبقى معايا في نهاية الراوند 6 غرزة حشو. احنا كده خدنا اول اتنين والاتنين اللي بعديهم كده يبقى رقم 2 والاتنين اللي بعديهم يبقى رقم 3 والاتنين اللي بعديهم يبقى رقم 4 والاتنين اللي بعديهم اهم رقم 5 والاتنين اللي بعديهم هم اخر اتنين عندي في السطر ده. بقوا معايا كده 6 غرز حشو. انا بس هدخل في المكان دوت واشد الخيط بتاعي من هنا ومن هنا كمان بغرزة منزلقة، هسيب مسافة من الخيط وهشد الخيط بتاعي من الاتجاه ده كده، بظبط الشغل بتاعي وبفرده بالطريقة دي، ومن داخل الشغل بتاعي بدخل وبسحب الخيط الزيادة اللي موجود عندي ده واللي جوه بخفيه خلاص. بالطريقة اصبحت كده انا قفلت الدايرة من تحت هنا، والضلع الامامي اللي انا ما اشتغلتش فيه واضح وباين من الناحية دي اهو، كل الضلع الامامي باين قدامي بارز اهو. طيب في المرحلة دي كل اللي انا هعمله هبدأ اشتغل في الضلع الامامي اللي انا ما اشتغلتش فيه. هما قدامي دلوقتي الضلع الامامي اللي انا ما اشتغلتش فيه هما 27 غرزة، هي بس البداية بتاعتي اهي بدون ماركر، لان هو طبعا الضلوع باينة وبارزة قدام مني اهي. ده اول غرزة اهي، هدخل زي ما احنا شايفين الضلع بتاعي اهو، بدخل من تحته بالشكل ده كده، وهعمل هنا عقدة واسحب الخيط بتاعي من تحت الضلع الامامي وارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس الفراغ تاني في نفس الضلع اللي انا دخلته هشغل غرزة حشو، وهكمل في الضلع الامامي اهو التاني اللي بعده باين قدامي، هحط الضلع وهحط كمان طرف الخيط اللي مش بشتغل بيه وهشغل غرزة حشو، وهكذا بدخل في الضلع الامامي اللي بعده، وكمان بخلي معايا على الابرة طرف الخيط لغاية طبعا ما اخفي طرف الخيط ده خالص. وفي كل السطر كله انا بشغل خلاص بنفس العدد بدون تزايد، بس بشغل في الضلع الامامي اللي انا سبته قبل ما اقفل الدائرة اللي هي طبعا في جسم العروسة بتاعتي. بفضل طبعا اشتغل في الضلع الامامي لغاية ما اخلص 27 غرزة حشو، وبعد كده بعد ما بخلص السطر كله بشتغل بشكل حلزوني. يعني انا هشتغل معاكم السطر دوت لغاية اخره وهقول لكم هنعمل ايه تاني بعد كده مع بعض. الضلع الامامي باين قدامي بشكل مريح جدا، مفيش خلاص اي مشكلة. انا مش حاطه ماركر لان هو طبيعي الضلع الامامي بارز معايا ومش محتاجة علامات تاني. انا كده ارتفعت سطر، وبعد منه هشتغل كمان 5 سطور. انا دي اخر غرزة عندي اهي رقم 27، مش هرتفع اي ارتفاعات تانية، هحط الماركر بتاعي
وهشتغل كمان على السطر دوت. خلاص احنا كده بدأنا نعمل الجلابية بتاعتنا او العباية بتاعتنا بشكل طبيعي. هشتغل بنفس الطريقة دي بدون تزايد فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها. انا دخلت اهو فوق اول غرزة وهشغل اول غرزة. هشتغل بنفس الطريقة الحلزونية دي بدون اي ارتفاعات. كمان 4 سطور فوق كل غرزة حشو زيها ب27 غرزة بنفس العدد ثابت بدون ولا تزايد ولا تناقص. هكمل وهرجع لكم نعمل مع بعض الايدين والرجلين والبرقع بتاع ام سعيد بالشكل ده. خلاص خلصت الارتفاع بتاعي بتاع العباية وخلصت كده جسم الشخصية. بنقص طبعا، نسيب مسافة من الخيط. في الغرزة اللي بعدها هسحب واعمل غرزة منزلقة، وبعد كده هسحب الخيط من على الابرة بالشكل ده، وبعد كده هنخفي طبعا الخيوط الزيادة دي في الداخل. والجزء المتبقي بالشكل ده بشيله كده. خلاص الشخصية بتاعتي ام سعيد جاهزة وتمام. كل المتبقي عندي دلوقتي هو الايدين والرجلين. نفس الايدين والرجلين بتاعت ام سعيد هي عبارة عن بس اقصر بالنسبة للطول بتاع اللون الاحمر. هنا هو 4 سطور بس، يعني سطرين باللون البشرة و4 سطور بعد كده بلون الجلابية. احنا هنا عملنا سطرين بلون البشرة و6 سطور لطول الايد. هنا كانت سطرين بلون البشرة و4 سطور للون الايد. بالنسبة للرجلين ام علاوي كان سطرين بلون البشرة و3 سطور بلون الاورنج. بالنسبة لام سعيد هيكون سطرين بلون البشرة وسطرين بلون العباية. وهو في النهاية كل العدد بتاع الايدين والرجلين واحد، وهو مكون من دايرة سحرية وجواهم 6 غرز حشو. وبعد كده برتفع بطول الايد بتاعتي او الرجل بتاعتي اللي انا بشغلها. هشغل معاكم مع بعض ايد، وبعد كده الايدين بقية الايد التانية والرجلين هعملهم مع نفسي. بنعمل دايرة سحرية واقفلها بسلسلة، وداخل الدايرة بتاعتي او الدائرة بتاعتي نشغل 6 غرز حشو. ادي 1 2 3 4 5 6. نشد طرف الخيط القصير نقفل سنتر او مركز الدايرة. هندخل تاني نشتغل، بس نحط الماركر بتاعي. كمان 6 غرز حشو بنفس لون البشرة كده. 1 2 دي نفس الغرزة اللي اشتغلت فيها، لا كده 3 4 5. الغرزة اللي جاية هي الغرزة الأخيرة رقم 6. والمفروض ان هضيف لون جديد. بنضيف اللون الجديد في آخر حلقتين من اللون القديم. بنقفل عقدة زي ما تعودنا مع بعض في كتير من أشغالنا. وهسحب الحلقة اللي معايا على الإبرة من الحلقتين اللي على الإبرة. وبعد كده أنا مش محتاجة الماركر دلوقتي. هجيب أطراف الخيوط كلها اللي ما بشتغلش بيها، وهبدأ أشتغل أول غرزة. هنا عندي بدخل في حرف الفي واحط كمان أطراف الخيوط اللي أنا مش بشتغل بيها كلها، وبشتغل 6 غرز حشو. وعلى الأساس ده كمان ده أول سطر معايا باللون الأحمر هشتغله، وهشتغل كمان فوق منه 3 سطور بنفس اللون الأحمر ب6 غرز حشو هما بالشكل ده. خلاص الخيط القديم أنا مش محتاجاه هقصه، وبتني طبعا الخيوط دي اشتغل فوقيها، او ان انا لو مش حابه اشتغل فوقيها وهتزهقني هدخلها داخل الايد بالشكل دوت واتخلص منها نهائي. بس طبعا بعد ما اشتغل غرزتين ولا 3 عليهم زي ما شفنا كده، علشان اتاكد ان ايه انا ثبت طرف الخيوط من الداخل اهو. خلاص مش هيزعجوني تاني، وهكمل الراوند بتاعي بشكل طبيعي
اشتغلت 1 2 3، اللي جاية 4، واللي بعدها 5، ودي رقم 6 وهي اخر غرزة. وبعد كده هحط الماركر بتاعي وهشتغل كمان 3 سطور على 6 غرز حشو بنفس الطريقة. هشغل الايد دي وكمان الايد التانية، وهعمل كمان رجلين. الرجلين اتفقنا هيكونوا سطرين، السطر الاول 6 غرز حشو باللون الكافيه، وكمان السطر اللي بعده بنفس لون البشرة. وبعد كده بدأت ضفت اللون الجديد، هشتغل باللون الجديد 4 سطور. ده بالنسبة للايد. وبالنسبة للرجل هيكون لمجرد سطرين بس، يعني سطرين بلون البشرة وسطرين باللون الاحمر. هكمل وهرجع رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصت الايدين والرجلين كمان. اخر رجل بعملها بسيب فيها مسافة كبيرة من الخيط تسمح لي طبعا ان انا اخيط كل الايدين والرجلين اللي في العروسة بتاعتي. يعني انا كل الايدين والرجلين بتاعتي بدخل فيها الخيوط بالشكل دوت، ما عدا اخر رجل هي اللي بخلي فيها خيط طويل يسمح لي بتركيب الايدين والرجلين في العروسه بالخياطه، يعني بالابره والخيط عادي خالص. هجيب الايدين الرجلين بتاعتي زي ما احنا شايفين اهي، رجل منهم بحطها هنا. بثبت في الاول طبعا بالدبابيس عشان خاطر لما اجي اخيط ما يبقاش فيه عندي اي لخبطه. دي رجل، والرجل التانية اهي جنبها على طول. كده دي رجلين اهي قدامنا، والايدين باجي في المكان دوت بشبك واحدة من هنا، والايد التانية في نفس المكان. باجي واشبكها بالشكل ده اهي، بحيث ان انا لما اجي اخيط على طول بدون اي ازعاج. طيب ايه اللي باقي عندنا دلوقتي؟ باقي عندنا العيون، واحنا اتفقنا بنرسم العيون بطريقة سهلة وبسيطة جدا. اي قلم حبر عندك، ما عندكيش حبر استخدمي اي قلم يكون بيعمل لون كويس وخلاص. على ورق الزبدة، ما عندكيش ورق الزبدة استخدمي ورق اي قماشة بيضة عندك، ارسمي عليها العين بالشكل ده. ان احنا بنعمل 1 2، يعني 1 كده و1 كده، ودايرة من فوق ودايرة من فوق اهي، 1 كده وواحد الناحية التانية، وبعمل نص دايرة من هنا ونص دايرة من هنا. وفي الداخل بعمل النن بتاعي بأسهل وأبسط طريقة. حابة تستخدمي الألوان الخاصة برسم عيون العرايس، بتبقى اسمها ألوان مية، وهي ألوان أكليريك بتتباع في المكتبات. بس باستمرار، انتوا عارفين اني بحب اعتمد على المكونات المتاحة حواليا وحواليكم. انت مش عشان هتعملي ميدالية هتنزلي تشتري مجموعة الوان غالية جدا. لو هتعملي مشروع اوكي، انا مش هقولك لا ما تجيبيش، لكن لو انت بتعملي مثلا ميدالية خاصة، او بتعملي لألعاب لولادك او لأصحابك او لقرايبك، فحابة ان انتوا تعتمدوا دايما على المكونات والخامات المتوفرة عندكم، وما تيأسوش وما تتعقدوش من حاجة بالشكل ده. قلنا لو ما عندناش ورق الزبدة، اي قماشة بيضة عندك، اي ورقة، اي فوم اللي هي بنستخدمه طبعا للاولاد في الكشاكيل وكده بنعمله. دي العيون اهي. ايه باقي عندنا؟ باقي عندنا البرقع. طيب هنستأذن بردك الحاجة ام علاوي وناخد اللون الاصفر. البرقع بتاع الاربع عرايس او الاربع شخصيات في مسلسل الفريج من اللون الاصفر او الذهبي، يعني عامه، بس هو اقرب لون للبرقع بيكون اللون الاصفر. بيكون مكون، انا حبيت ان احنا نشتغله بطريقه سهله وبسيطه جدا. بيكون مكون من 8 سلسله. بعمل عقده بدايه
وبشغل 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 سلاسل هرتفع 3 سلسلة كمان ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهروح هسيب ال3 سلاسل، وفي رابع سلسلة هبدأ اشتغل واشتغل على باقي السلاسل اللي تحت في الضلع الخلفي على 8 سلسلة، 8 عمود بلفة اهو بالشكل ده، 8 عمود بلفة على 8 سلسلة من تحت. دي اخر سلسلة رقم 8 اهي. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 7 سلسلة، 4 منهم ارتفاع غرزة العمود بلفتين، ادي 1 2 3 4، و3 سلاسل هيكون المسافة ما بين الشغل هنا احنا هنشتغل هنعد 1 2 3، وفي رقم 4 هشتغل. طيب هلف لفتين على الابرة لاني هشتغل عمود بلفتين، وهعد من تحت 1 2 3 في رقم 4 اهو. شايفين رقم 4؟ هدخل يا اما اشتغل من الخلف عمود خلفي بالشكل ده، هدخل من الفراغ اللي قبله وازقه لورا وادخل واخرج من الفراغ اللي بعده بالشكل ده، يا اما اشتغله عمود امامي عشان انا عايزه جزء منه يبقى بارز بالشكل ده. وبعد كده هشتغل غرزتي بشكل طبيعي اهو. ده كده النص البرقع بتاعي. بعد كده هعمل 3 سلسلة، 1 2 3، هلف الخيط على الابرة مرتين وهروح لحرف الفي لاخر غرزة هنا، وهشتغل غرزة عمود بلفتين بالشكل ده. خلاص البرقع اصبح معايا جاهز اهو. في المرحلة دي هقص الخيط، سيب مسافة بسيطة تكفي ان انا امن شغلي. وبعد كده الخيط الزيادة كالعادة زي ما احنا متعودين بندخل تحت الغرز ونسحبه مرة من هنا ومرة من هنا، اتأكد بس ان هو خلاص بقى تمام. وزي ما انتوا عارفين طريقتي في خيط المكرمية اهو كده، ثبتنا الطرف خالص، اتأكدنا ان هو مش هيفك، وفي نفس الوقت نظيف جدا ومفيش حاجة فيه باين. بكمل الطرف ده كمان بنفس الطريقة، بخفي الاول جزء منه تحت السلاسل لغاية ما اوصل لايه لجزء بسيط جدا بثبته بالطريقة دي. لو خيط طبعا قطن او خيط صوف بعمله انا بفضل طبعا اخفيه تحت الغرز والسلاسل. بيكون البرقع بتاعهم اهو. باجي هنا جيب بس مجموعة من السلاسل الدبابيس سوري، واحد من كتر ما بيتكلم عن الكروشيه خلاص بقى كل حاجة سلاسل واعمدة وغرز، بس هي بصراحة هواية بحبها جدا. باجي في المكان اللي هثبت فيه، انا بثبت الاول بالدبابيس علشان بعد كده تبقى الحكاية سهلة لما اجي اخيط اهو. دي الاماكن اللي انا بثبت بيها النقاب او البرقع بتاعنا. احنا زمان في مصر هنا بيسموه برقع، يعني كان عندنا المصريين زمان ايام تيتا ويعني مامة تيتا وكده. ماما بتحكي لنا ان مامة تيتا كانت بتلبس البرقع ده، وكان بيبقى فيه من هنا خرزة ذهب، وكان شكله جميل جدا. العيون بتاعتنا اهي. باجي اي طبعا مادة لازقة، بجيب العين بتاعتي بضيف ليها بس حاجة بسيطة، وباجي هنا في النص بلزق العيون بتاعتي بكل بساطة، مفيش اي مشكلة.
غيرة بيضة، مسدس شمع، غيرة صفرة، اي شيء بيلزق عندك الزقي بيه بالشكل ده. خلاص اهو، كل اللي باقي معانا او فاضل معانا هي الطرحة او ال الشال، بس هي طرحة مش شال. بس يا جماعة سامحوني، انا ما بعرفش اسامي الحاجات دي في الدول يعني العربية والخليجية ايه. احنا عندنا هنا اسمها طرحة. بالشكل ده، ومن الناحية دي اهي كده اهو. وبعد كده في النهاية طبعا انا بالخيط وبالابرة عادي خالص بثبت كل الاطراف بتاعتي وبخيطها كده بالشكل ده. بعمل دواير، يعني الجلابية مثلا باللون الاخضر، الدواير باللون الاخضر او باللون الاسود زي ما انتوا حابين بقى، دي حاجة ترجع لكم. هي في النهاية ان احنا بنشبه الشخصية بطريقة لذيذة ومبهجة، الالوان اللي انت حباها، مع طبعا تقارب الالوان للشخصية الحقيقية في المسلسل. بعمل دائرة سحرية وبقفلها بالشكل ده بغرزة منزلقة، وفي النهاية بلزقها على العباية او الجلابية بتاعتها بالطريقة دي. دي كانت حلقتنا النهاردة في شخصيتنا في مسلسل الفريق، هي كانت شخصية ام سعيد. اتمنى حلقتي النهاردة تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.